مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله مع بعضنا باش نعملوا دي كاب كيك فاني ساهلين. سهله سهله سهله، اون روسيت تري تري فاسيل. عندنا 3 كعبة عظم، 130 غرام سكر، 130 غرام فارينة، 130 غرام زبده، شطر باكو خميره نتاع جاتو، باكو سكر فاني. ولهنا انا عندي شويه فاني اون بودر. دونك الحساب نتاعك باش تشد تقعد في المخ 3 يعني 3 كعبة عظم، 130 غرام سكر، 130 زبدة، و130 فارينة. اول حاجة نكسر العظم في الباتور نتاعي ونركضه هو والسكر. هوني حطيت العظم والسكر باش نزيد عليهم سكر فاني، وباش نزيد عليهم مغرفة شطر مغرفة صغيرة فاني اون بودر اللي هي هذي. فوالا باش تعطينا نكهة خير. اونتر طون نحطوا الفور نتاعنا يسخن على 180 دوغري. هوني السكر والعظم تركزوا بالكدا باش نصب عليهم الزبدة. بسم الله. ونعاود نركضهم شوي. توا هنايا انا غربلت الفارينة والخميرة، غربلتهم مع بعضهم، وباش نبدا نزيد بشويه بشويه للميلونج نتاعي. ماذا بيكم ديما الفارينه نتاع الجاتو نتاع الحلو اون جينيرال، ماذا بيكم ديما مغربله هكاكا، ما تجيناش الحاجه ماهيش الفارينه يعني ماهيش مخدومه بالكدا، يلزم يتسيب الهواء نتاعها. توا هنايا سي بون لاباغي ا كاب كيك حضرت الخليط نتاع الكاب كيك. شوفوا كيفاش يلزم يكون باش يجينا كاب كيك ناجح. فوالا، وتوا نحطوهم في لي كاسات نتاعهم. انا حضرت ديجا لي مول نتاعي اللي هما هذوما، حطيت فيهم الكاسات ونعبيهم امواتي. فوالا لهنا عبيتهم. يعني الكونتيتي اللي عملتها هكا قداش خرجت لي من كعبه. خرجت لي قداش سبحان الله، ما عادش خرجت لي 12 كعبه، ما عادش نعرف نحسب. توا نحطهم في الفور. وتوا البنات اونتر طون الكاب كيك قاعد يطيب باش نعمل الموران كريم او بور مورانغ سويس. الكريم او بور مورانغ سويس نستحقوا 4 ابيض نتاع عظم، 130 غرام سكر، و230 غرام زبده. وتوا هاني باش نوريكم الطريقه كيفاش نحطوا العظم نتاعنا، الابيض نتاع العظم ابيض بركه، الابيض نتاع العظم، ونحطوا معاه السكر ونمشيو فوق الغاز. لهنا فوق الغاز حطيت كسرونه فيها الماء، نحط في وسطها البول نتاع الغبو نتاعي، ونقعد نخلط في السكر والعظم هذاك لين يذوب السكر بالكدا. هي اون برانسيب بالترمومتر تخلط ل100 تخلط ل60 درجه السخانه بتاع العظم والسكر. اللي ما عندوش يستنى لين يذوب السكر مع العظم، ويقعد اون ميم طون يركض هكايا لين تطلع يزيد يطلع اكثر ويذوب السكر. هوني اللي يحب يستعمل الباتور نتاعو العادي يولي يستعمل بالباتور اسهل. فوالا الباتور هذا، الباتور هذايا يستعمل بيه هو. لين يذوب السكر بالكدا. توا لهنا البنات نحيته من فوق الغاز، اغزروا له كيفاش ولا يعني ابيض على الاخر. وتوا نحطه على فيتاس عاليه يتركض لين تتكبس المورانغ نتاعنا.
لهنا شوفوا البنات كيفاش وليت المورانغ نتاعي. مازالت باش تاخذ شويه، دونك البول مازال دافي شويه، مازلت نركضها باش كي نحط الزبده ما تذوبليش. توا لهنا سي بون، باش نبدا نحط الزبده. البول نتاعي سافا ما عادش سخون على الاخر. نبدا نحط في الزبده بالطرف بالطرف كيما العاده. الزبده نتاعنا تكون بوماد طريه. فوالا نبدا نحط بشويه بشويه ونخلط. لهنا نقص في الفيتاس نتاع الروبو نتاعي. بشويه بشويه لين تاخذ الزبده نتاعها الكل. لهنا البنات حطيت لها زبده الكل، مي مازالت باش تخدم. لهنا قريب تحضر الكريم بور نتاعي، باش نحط لها شويه بودر دو فاني باش تعطيني مطعم بني، يعمل لي غابيل للكب كيك اللي عملته. لهنا الكريم بور نتاعنا حضرت كيما تشوفوا. الضوء هو شويه هيك. نحاول الضوء او برانسيب هكايا تترابل كدا. فوالا هيك واقفه. نجمو نغلفوا بها الجاتو زاده، نجمو نغلفوا بها لي كاب كيك، نجمو نحشو بها لي جاتو، نفوحوها كيما نحبوا نحنا، يعني نعملوا لها اللي نحبوا. ونوريكم شنو باش نعمل. باهي لهنا البنات سيد لي كاب كيك نتاعي خرجوا. الكريم او بور نتاعي عملتها بالبلو وخليت بلون، وعملت بالغوز باش نزينهم باللي دوي روس. لهنا حطيت البلو وحطيت في وسطو الابيض، وتوا باش نلفهم هكا. باش نلفهم هكايا باش كي نحطهم في البوشا دوي ونخدم بها تعطيني اللون البراني ازرق والداخلاني. هنا سامحوني الصوت نتاع التسجيل الاولاني ما نعرفش شبيه، جاني فيه برشا بارازيت. دونك فوالا لهنا كيما تراو حطيتهم في البوشا دوي. وديما كي نعملوا الوردة نمسحوا الدوي متاعنا باش تقعد لنا الكعبة، تجينا الكعبة نظيفة كما تشوفوا لهنا. هكا نعمل ونمسح الدوي متاعي. بون ونايا بالزهر جاي خرج بالكدا، اما من بعد فما كعبات جاوني يلزم اوبليغاتوار تمسح الدوي متاعي. وهذوما كعبات الكب كيك متاعنا كملناهم. لي دوي روس مزيانين برشا في الخدمه. تختاروا الالوان اللي تحبوهم وتعملوا الاشكال، فما برشا انواع وبرشا موديلات. ان شاء الله تكون عجبتكم. لي كاب كيك راهم خفيف برشا وبنان برشا بالروسيت هذيا. ونستنى كالعاده، نستنى التعاليق نتاعكم، كومونتي، بارطاجي لي فيديو. اي سؤال مرحبا بكم، انا موجوده. واتري بيانتو ان شاء الله في وصفات اخرى. والسلام عليكم. بون لهنا على غالب الصوت متاع التسجيل متاع الفيديو متاعي نعرفش بيه. جوست حبيت نقول لكم لي لهنا بعد ما نحطوا في البوشا دوي يلزمنا كل ما نعملوا ورده نمسحوا الدوي متاعنا باش تجينا الورده نات ونظيفه. هكاك كل ما نعملها نمسح.
فوالا، على خاطر كان ما تمسحش تجي من بعدك الوردة اللي بعدها تجي ملبزة. دونك فوالا حبيت نقولكم هذايا خاطر التسجيل الاخر جاني فيه برشا حس فيه بارازيت ما نعرفش عليه. فوالا